السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ كي دايرين؟ هانيين مزيانين؟ كنتمنى انكم تكونوا في احسن حال واحوال. معكم هدى على قناتكم هيجو بيوتي. فالوصفه ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون واحد العلاج ديال الكحه، يعني البسيطه الشديده المتوسطه، ولكن كيعالج جميع انواع ديال الكحه، ديك اللي كتكون خارجه من الصدر، ديك الصعيبه. هاد الوصفه هذه سهله وبسيطه، كتكون من جوج ديال المكونات حتى ل3 الا كان متوفر. فهاد الوصفه هذه غنيه بالفيتامينات. المكون الاساسي فيها هو اللفت، واللفت موجود صراحه يعني ديما كيكون موجود. خصنا غير حنا ما نبخلوش على هاد الوصفه هذه ونستغلوها، حيت كانت معروفه من زمان والاغلبيه كيعرفها. كنتمنى توصل للناس اللي ما كيعرفوهاش، حيت الصراحه كتعالج الصغير وكتعالج الكبير. راه صراحه كتخرج داك يعني الوليد الصغير اللي كيكون هكا صدرو عامر ما كيقدش يخرج. هاد الوصفه هذه كتخرج كلشي، اللي جميع ديك التنخيمه وداكشي اللي كيكون عامر عنده في الصدر كلشي كيخرج وكتساعدو. انا هذه درتها لبنتي ودرتها لراسي والحمد لله لقيت عليها. صراحه لقيت عليها زعما تهنيت من ديك الكحه. حتى بنتي ولات كتنعس في الليل مرتاحه وسهله. واللفت معروف يعني بفيتامينات، عده فيتامينات. دخلوا قلبوا غادي تكتشفوا الفيتامينات اللي كاينين في اللفت وما كنعرفوهاش. صراحه انا ما كناكلوش، ولكن في هذه الوصفه هذه كنديرها حيت كتعالجني زعما بزاف الحوايج. حيت اصلا كيحسن من عمليه التنفس، يعني علاج نوبات السعال الشديده. وعاد زيد. ما نطولش عليكم بزاف، كنخليكم تبحثوا على اللفت حيت كينفع بزاف د الحوايج. المهم كنحتاج هنايا اللفت، كندير واحد جوج متوسطين، ما كبار ما صغار، كنحكهم في الحكاكه الصغيره كيف ما شفتوا في الفيديو كلشي واضح. كندير واحد 4 المعالق ديال السكر، وكنزيد المعلقه الخامسه ديال العسل عامره مزيان حيت العسل صراحه فيه منافع حتى هو كثيره عليه. انا زدته. اللي عنده متوفر يديروا، اللي ما عندوش يزيد واحد معلقه اخرى ديال السكر. بحال انا هنا درت 4، نتوما ديروا 5. ياك خلطوا داكشي مزيان وخليوه يرتاح من 3 السوايع حتى اكثر. يعني تقدروا ديروا ليله كامله، انا هنا كنت محتاجه فخليته غير 3 السوايع ولا 3 السوايع ونص. ومهم حكيت داكشي، زدت المكونات ديالي السكر والعسل. فمن بعد غادي نغطي هاد الزلافه هادي، غادي نغطيها بالسلوفان. عندكم شي طاسه محكمه، مهم نتوما اللي متوفر عندكم، لكن حنا كنقلبوا غير على الحاجه البسيطه والمتوفره. قبل من هذا الشيء هذا كنكون شديت انا واحد القرعه ديال السيرو اللي كتكون في هذا اللون هذا، اللي كتكون صراحه كتخلي لك الحاجه مزيانه ضد الضوء ضد الشمس وضد، يعني صراحه ندير فيها الزيت، كندير فيها شحال من حاجه، وصفات الزيت لوصفات الشعر، حتى من بعد نبارطاجي معكم. هنايا غادي نكون غسلتها بالماء سخون وعقمتها وغادي نخليها على اتساع تنشف. ومن بعد هنا غادي نكون خليت السلافه ديالي اللي فيها الفيته والسكر والعسل طلاق الماء ديال واحد 3 السوايع، وغادي نصفيه مزيان. وشوفوا الكميه اللي غادي تعطي ديال داك السيرو ولا داك الماء. انا راه ديجا خديت منه واحد 2 معالق كبار، يعني ديجا تشربوا. فهنايا غادي نصفيهم، ومن بعد غادي ناخذ داك الماء ديالو وغادي نديرو في القريعه ونسد عليه. فكل ساعه ولا 2 سوايع نعطي لبنتي، ماشي الغداء ولا العشاء بحال السيرو ديال لي فارماسي. انا راه مع الطبيب، مع ديك المثله اللي كيقولوا ليها سول المجرب لا تسال الطبيب. انا ضدها، كنقول سول المجرب ودوز عند الطبيب، حيت حتى الطبيب صراحه كيعرف شحال من حاجه. غير حنا كنعاونوا بهاد الادويه ديال الدار، حتى هي ليها منافع كثيره صراحه على الصحه. هاد الشيء هذا اللي صفيتو متلوحوش مزيان، كولوه نتوما الكبار كولوه. وكنتمنى تقلبوا على اللفت باش غادي تعرفوا علاش داك اللفت ما خصوش يتلاح، حيت غادي ينفع الناس الكبار الرجال والعيالات. كنتمنى انكم تفهموني. و صراحه مفيد بزاف. فهنايا غادي تشوفوا شحال كميه ديال السيرو اللي عطاني، شحال ما كتزيدوا
او كتضاعفوا الكميه فكيعطيكم الماء كثر او السيرو كثر. انا صراحه كندير غير 2 الفيتات متوسطين حيت ما كنبغيش يبقى ليا داك 3 ايام. انا اللي بقى ليا غير النهار وتشرب راه مزيانه حيت اللفت موجود، ما كاين لاش غادي نبقاو نخبي ونغطي ونخشو في الثلاجه. فالصراحه الفيتات موجودين كل يومين، غير هو ما يفوت لكمش 3 ايام ولا كل نهار عاودوا نفس الوصفه. راه سهله وبسيطه. كنتمنى لكم الشفاء العاجل، وهاد الوصفه هذه تساعدكم، راه صراحه مزيانه. وشكرا لكم. ان شاء الله الفيديو جاي الوصفه جايه جديده ان شاء الله. فكنتمنى لكم الخير والبركه. في امان الله. بسلام عليكم.